أنا الأقوى، يجب عليكم أن تسمعوا كلامي. أخبروني عنكم وأنا علاقتكم بالإنسان وكيف يعاملكم. أنا الأرنب، أنا يا سائدي الأسد، الحيوان المغامر. جسمي يغطي الفرو بأذنا طويلة وديل كثير. علاقتي بالإنسان طيبة في البداية، هو يعطيني الجذب ويعتني بي، لكن عندما أكبر يذبحني ويأكل لحمي. أنا القطوة، يسموني أيضا الهر. أنا قريب جدا من الإنسان، أعيش معه في بيته، هو يطعمني ويحبني، لكن عندما أكبر يضعني يتساقط فري ويضعني في كير ويهملني بعيدا عن بيته، فأعيش مشردا. أنا الفار، أنا حيوان صغير من عائلة القوارض، عندي حاسة شم قوية تساعدني في البحث عن الغذاء. الإنسان لا يحبني، يطاردني دائما ويضع لي فخا ليقضي عليه. كوكوريكو، أنا الديك الجميل، يحبني الإنسان، لكن هنا أكبر يحملني إلى الجزر يقص عنقي. أنا من عائلة الطيور، أنثي اسمها دجاجة، أما صغاري هم سيسان. أتغدى من الديدان ومن حبات الكمل. أنا في العيش في الغابة، رأسي كبير وديلي قصير، ولي نابان من العرش تجدني في آسيا في غابات أفريقيا. وأنا أعيش في الأرض، وأنا عندي فاكهة قوية. كواك، سيدي يا ملك الغابة، أنا الكرد، أتميز بالخفة الحركات وبالذكاء. هناك من يقول أني أشبه الإنسان، الإنسان يحبني ويستمتع معي، أنا أسلي البشر. يا معشر الحيوانات، أنا الكلب الأمين الوفي، يحبني الإنسان ويعتبرني صديقا له ويعتمد علي. أنا ثعلب ماكر، أنا الذكر اسمي ثعلب وأنثى ثعلبة، يغطي جسمي الفرو، ثعالب حيوانات مفترسة. أنا الحصان يا سيد الغابة، جسمي كبير ومغطى بالفلو، عندي ذيل طويل، لوني أبيض أو أسود أو بني، أنثية اسمها الفرس. مرحبا، أنا زرافة، أعيش في الغابة، عنقي طويل وأرجلي طويل، جسمي مرقط باللون البني وأصفر، أنا أكل الأعشاب وأوراق الشجر. أنا الجمل، عشت كثيرا مع الإنسان وخدمته، كان حنونا وأحيانا وعندما كان حقودا، لأن عندما لا أتبع أوامره وأنت أنا معروف بالكتلة الكبيرة لتسمى السنام، وأنثى الجمل هي ناقة، يسموننا السفينة الصحراء لأننا نعيش في الصحراء ونتحمل الجوع العجيب.